مرحبا بكم في كوزينتي جديدة. أكثر من شهر وانا نحوس في Marketplace وواد كنيس و enfin لقيت دار توالمني وكوزينه توالمني surtout. بعد ما vérifiيت كامل واش فيها واش ما فيهاش، confirmيت c'est bon بلي هذه هي الكوزينه، ان شاء الله راح نولي ندير فيها les vidéos الجايين. وهكا رحت لكوزينتي القديمة باش نودعها، وهاي ليك فارغة كامل، وماشي غير الكوزينة راهي فارغه، الدار كامل راهي فارغه، والحق الوقت باش نرحلو منها. وبين بلي جبت société تاع déménagement اللي اسمها صابرين Déménagement Express، اللي راح نطقيها لكم من تحت. وعلى بالي بلي راح يجي نهار وين تسحقوا هاد la page، puisque عندهم بزاف les services. ومادام انا كنت نسكن في ال huitième étage، جابوا لي هاد ال machine باش يهبطوا لي كامل دوزاني بلا ما يصرالهم حتى حاجه. وبينما l'équipe تاعهم اللي متكلفين بكلش، هما اللي chargيو يdéchargيو ويdémontيو les meubles ويmontيوهم في الدار جديده. وكيما شفتوا هاد ال machine تطلع حتى ال neuvième étage. وهاد société ماشي غير تاع déménagement، قادرين زعما يجوا يطلعوا لكم فريجيدار، سلعه، اي حاجة حبيتوها تكون ثقيله. وهنا c'est bon كانوا كملوا ورايحين دار جديدة باش يعاودوا يطلعوا الدوزان تاعنا ويعاودوا يرجعوا كل حاجة بلاصتها. هي في الحقيقة انا ما خلوني نtouchي حتى حاجة ثقيله، كلش هما داروا وعاودوا montاو كامل واش démontاو في الدار القديمه. والمعاملة تاعهم الله يبارك عليهم، ما عندي ما نهضر.